هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. قبل ما نبداو هاد la vidéo ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هاد la vidéo اللي تعم الفائدة. ويلا نبداو، let's go. هنايا شريت مشتريات تاع القضيان، المواد الغذائية اللي نستعملوها. voilà، مادام رانا دخلنا العيد الاضحى المبارك، نقول لكم صحة عيدكم، ان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا، وان شاء الله تفوتوه بخير. وما تنساوش تاني تستناوني، راح نبارطاجي معاكم كيفاش نزلف، كيفاش ندير الدواره، كيفاش ندير يعني اجواء العيد كما يقولوا. voilà، شكرا على المتابعة تاعكم في كل المواقع. هنايا قلت لكم شريت مواد الغذائية في la supérette، وكي وليت للدار قلت علاش ما نبارطاجي معاكم. شريت العدس، شريت اللوبيا، شريت الكسكس، شريت المقارون، شريت الشربه، يعني بزاف صوالح. نتمنى تعجبكم هاد la vidéo، وراح نشارك معاكم بكل خطوة كيفاش نعقب العيد الاضحى المبارك. bon، ما كثرتش بزاف هادوما تاع العدس ولوبيا وكامل. شريت السكر، شريت القهوة، les sauces tomates ما لقيتش الكبيرة، شريت زوج. voilà، راكم كيما راكم تشوفوا هنايا هاوليك. voilà، هذا هو القضيان تاع العيد. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو اللي تعم الفائدة. تاني شريت سميد والزيت. voilà، سميد نحتاجو بزاف، هاوليك ندير فيه الطمينه، ندير فيه كلش، خبز طاجين، المطلوع، خبز كوشة. voilà، سميد لازم يكون في الدار، نحتاجوه بزاف. وتاني هاوليك ولا ما على باليش سكر رقيق ولا je sais pas. شريت الزيت، شريت القرعة الكبيرة كاع باش هكذا ما نزيدش نعاود نشري، parce que chaque fois نشري قرعه صغيرة ما تكفينيش. alors هادي نقص نقص حتى وين تكفيني. voilà، هذا هو المشتريات. ثاني شريت السمن هاوليك، لقيت الكبيرة هادي، شوفوا معايا كبيرة باش تحكمني كي ندير كاطو ولا كي ندير طمينه ولا اي حاجة تكفيني. ديما نشري الصغار ما يكفونيش، alors شريت هادي. اول مرة نشري هاد la marque. voilà، ان شاء الله تكون مليحة. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هاد la vidéo اللي تعم الفائدة. وشكرا على المتابعة تاعكم في كل المواقع، الانستغرام وسناب شات وتيك توك. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو ونتلاقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. bye، à la prochaine vidéo.